يلا ونمروا la quatrième partie et la dernière partie relation métrique dans un triangle. بالنسبه لهاد لي غولاسيون ميتريك كاين اللي يعطيو لكم مباشره ويقول لكم خصكم تحفظوهم، ولكن انا قلت من الافضل خصنا نديرو لا ديمونستراسيون سور شاك غولاسيون. متفقين؟ وغادي نبداو بتيوريم الكاشي او مبرهنات الكاشي. وقبل ما نبداو في التيوريم ديال الكاشي غادي نعطيكم واحد النبذه صغيره عليه. الكاشي او الاسم ديالو الكامل غياد ديال الكاشي تولد في مدينه كاشان التي توجد بإيران في 1380 الموافق ل 9 هجرية. كان رياضياتي كبير وكذلك كان طبيب وعالم فلك، كان كيتكلم باللغة العربية، والوفاة ديالو كانت في 1429، يعني تقريبا عاش ما يقارب 49 سنة. هذا العالم هذا كان من أهم ما خلى بأنه توصل لهذه العلاقة هذه اللي من خلال انك تعطينا القياس ديال جوج ديال الاضلاع وكذلك الزاويه فاننا نتمكنوا بحساب هاد الضلع هذا، وهذه راه ماشي سهله باش توصل ليها. هنا كيف كتشوفوا معايا عطيتكم بي سي كاري، يعني القياس ديال هاد الضلع كاري شنو هو؟ اللي هو ا سي كاري، القياس ديال هاد الضلع كاري بلس ا بي كاري موان 2 la distance AB fois la distance AC fois cosinus de cet angle. يعني une fois نعطيك هاد l'angle ونعطيك la distance de AC et la distance de AB بإمكانك تلقى c'est quoi la distance de BC. دابا خصنا la démonstration de cette relation. يعني كيفاش غادي نعرف la démonstration؟ شوف معايا، عرفنا بأن BC كاري شنو هي BC كاري؟ BC كاري اللي هي le vecteur BC au carré. هادشي اللي كنا عرفناه من قبل. قلت لكم في لي بروبريتي خصنا نعقل بان لا ديستونس BC carré c'est le vecteur BC carré. C'est quoi le vecteur BC carré? Le vecteur BC c'est le vecteur BA plus le vecteur AC. متفقين؟ le taux au carré. Le vecteur BC, le vecteur BA plus le vecteur AC. On a appliqué cette relation de Charles. Je متفقين؟ BA plus AC le taux au carré. هنا كتبان لي ايدونتيتي روماركابل. غير قبل ما ندير هاد ليدونتيتي غادي نحاول هاد لو فيكتور BA نكتبو هو موان لو فيكتور AB، حيت لو فيكتور BA سي موان لو فيكتور AB، وهنا ندير لو فيكتور AC le taux au carré. Combien? C'est le vecteur AC, le vecteur AC carré, moins 2, le vecteur AC, scalaire le vecteur AB, plus le vecteur AB carré. Ou sinon, le vecteur AC carré, c'est la distance AC carré, moins 2, le vecteur AC scalaire le vecteur AB, le produit scalaire ACAB. C'est quoi le produit scalaire ACAB? C'est la distance AC fois la distance AB fois le cosinus de l'angle A. الزاوية اللي محصورة ما بين AC و AB اللي هي l'angle A. متفقين؟ Le cosinus de l'angle A plus le vecteur AB carré, c'est la distance AB carré. Donc, هنا بإمكاني نكتب اللي هي AC carré plus AB carré moins 2 la distance AC fois la distance AB fois cosinus de A. شفنا la démonstration. Donc BC carré يعني القياس ديال هاد الضلع هذا كاري c'est AC carré plus AB carré moins 2 ACAB fois cosinus de l'angle A. كيف ما لقينا لا ديستونس دو بي سي كاري بامكاني نلقى لا ديستونس دو ا بي كاري اي لا ديستونس دو اس سي كاري. وغادي نبداو بهاد لا ديستونس هادي. لا ديستونس اس سي كاري شنو غادي تكون؟ غادي ناخدو الضلعين الاخرين وندير لهم كاري كاري اللي هي ا بي كاري بلس بي سي كاري موان 2 ا بي فوا بي سي فوا شنو هي الزاويه اللي كتحصل لنا جوج ديال الاضلاع؟ الا خديت ا بي وخديت BC اللي هي l'angle B cosinus B. متفقين؟ دابا غادي نشوفو لا ديستونس A B carré. Combien la distance A B carré? A B carré c'est AC carré plus BC carré moins 2 AC
fois BC fois cosinus de l'angle C. Maintenant, les relations métriques dans un triangle rectangle. يعني هاد les relations اللي نشوفو كيتحققوا غير dans un triangle rectangle en A. وكذلك الا بدلت انا هاد A ب C ولا ب B غادي نبدلو غير الحروف اللي كاين هنايا. La première relation BC carré égale AB carré plus AC carré. C'est le théorème de Pythagore. غادي نحاولوا نديروا لها لا ديمونستراسيون. يعني منين جات؟ حنا كنا عرفنا من قبل في التيوريم ديال كاشي باللي BC carré égale la distance AB carré plus la distance AC carré moins 2 la distance AB fois la distance AC fois cosinus de l'angle A. L'angle A égale pi sur 2. Donc, cosinus de pi sur 2 égale 0. Ça nous donne que BC carré égale la distance AB carré plus la distance AC carré. متفقين؟ يعني هادي خصنا نعقلو عليها ولا لا ديمونستراسيون منين جات. دابا نشوفو لا دوزيام غولاسيون. La deuxième relation AB carré égale BH fois BC. Le point H, c'est le projeté orthogonal du point C sur la droite BC. يعني H هي المسقط العمودي للنقطة A على المستقيم BC. Pour démontrer cette relation, لاحظ معايا شنو غادي ندير. Le produit scalaire BC BA لا بغيت نحسبو par la projection orthogonale. يعني بالطريقه ديال لا بروجيكسيون اورتوغونال اللي قلت لكم خصكم تعقلوا عليها لان مازال نحتاجوها. شنو كنا كنديروا؟ يعني كناخذوا هاد لو بوين اللي كتكون هنا وكندير لا بروجيكسيون اللي كتعطينا هي البوين اش وكندير بي سي فوا بي اش وانا كنشوف باللي بي اش مع بي سي عندهم لو ميم سونس دونك كتكون بلوس. متفقين؟ دونك نكتب سي بي سي فوا بي اش. وعرفنا من قبل باللي لو برودوي سكالير BC BA راهو لو برودوي سكالير BA BC. لو برودوي سكالير اي كوميتاتيف يعني تبادلي. دابا غادي ندير لا بروجيكسيون سور لا دغوات BA. في الاول كنت درت لا بروجيكسيون سور لا دغوات BC. دابا ندير لا بروجيكسيون سور لا دغوات BA. دونك شنو تكون؟ سي لا ديستونس BA. وملي ناخذ هاد البوين سي ونبغي ندير لا بروجيكسيون سور لا دروات بي ا شنو تعطينا لا بروجيكسيون اورتوغونال. لو بروجيتي دو بوين سي سور لا دروات ا بي سي لو بوين ا دونك بي ا فوا بي ا. لا بروجيكسيون دو بوين سي سور لا دروات بي ا سي لو بوين ا دونك هاد البوين سي شنو تولي هي لو بوين ا. متفقين؟ بي ا فوا بي ا سي بي ا كاري. وقلنا باللي بي سي سكالير بي ا سي ايغال ا بي ا سكالير بي سي. دو بي ا كاري ايغال بي سي فوا بي اش. هيا بي ا كاري او بيان ا بي كاري سي بي سي فوا بي اش. ودي لا دوزيام غولاسيون ديالنا حنا بيناها. متفقين؟ الناس اللي ما فهموش هادي غادي نعاودو لا تخوازيام غولاسيون راه كتشبه لهادي باش تفهمو مزيان. خليك معايا. La troisième relation, AC carré égale la distance CH fois la distance CB. Là, je vais démontrer la troisième relation. Le produit scalaire CB-CA, je ne sais pas. Quand on dire le produit scalaire, on fait la définition, yani par la projection orthogonale. CB-CA. CB, on a le point A, on cherche le projeté dialogue. Le projeté du point A sur la droite BC ou bien CB, c'est H. Donc, CB fois CH. On a le produit scalaire est commutatif. Donc, le produit scalaire CBCA, c'est le produit scalaire CA-CB. D'abord, je vais dire le projeté de B sur CA. La projection du point A sur CB, d'abord dire le projeté du point B sur la droite CA. Le projeté de point A sur CB, d'abord dire le projeté de B sur CA. Je n'ai que le projeté de B sur CA, le point A. CA, c'est CA,
la distance CA fois CA. نعاود لكم هذه بشويه. قلنا لا بغيت تلقى شنو هو لو برودوي سكالير اونتر CA CB. CA CB كنخلي هاد لو فيكتور الاولاني وكنكتبو بالديستونس هي لا ديستونس CA، مي لو فيكتور الثاني كناخد هذا اللي عندي انا في الراس ديالو كندير له لا بروجيكسيون على لا دغوات الاولى اللي هي لا دغوات CA. ملي كندير لا بروجيكسيون كنلقاها هي لو بوين A. شنو تولي هي CA اللي هي CA كار. دو شنو تكون عندنا؟ قلنا بلي هذه كتساوي لنا هذه، دونك CA كاري ايغال CB fois CH. CA carré ou bien AC carré c'est la même chose, c'est CH fois CB اللي هي هذه. متفقين؟ وهذه هي لا تخوازيام غولاسيون حنا بينا. لا كاتريام غولاسيون AH carré égale BH fois HC، يعني هاد لا ديستونس هادي كاري اللي هي CH fois HB. متفقين؟ يلا كيفاش نبين هادي؟ لاحظ معايا AH كاري كومبيان. هيا AH كاري هنا كنشوف بلي لو تريونغل ACH est rectangle en H. لو تريونغل AHC rectangle en H، يعني بإمكاني نقول بلي AH كاري بلس CH كاري، نكتبها لكم بلي AH كاري بلس CH كاري إيغال اللي هي AC كاري. دونك AH كاري شنو تكون هي AC كاري موان CH كاري. نكتبها لكم هنايا هي AC كاري موان CH كاري. بنفس الطريقة نخدم في المثلث الآخر. لاحظ معايا AHB rectangle en H، يعني بإمكاني نقول بلي AH كاري بلس HB كاري الضلع زائد الضلع هذا شنو يعطينا اللي هي AB كاري. AH كاري بلس HB كاري اللي هي AB كاري. Combien AH carré c'est AB carré moins HB carré. اللي تعطينا هي AH carré égale AB carré moins HB carré. دابا شنو ندير؟ غادي ندير هاد الغولاسيون زائد هاد الغولاسيون. شنو تعطينا؟ اللي هي AH carré plus AH carré هي 2H carré. AH carré plus AH carré c'est 2AH carré اللي هي AC carré moins CH carré plus AB carré moins HB carré. واش وصلنا داكشي اللي بغينا؟ لا مازال. شنو تعطينا؟ la distance AC carré plus la distance AB carré égale la distance BC carré, car le triangle ABC est rectangle en A. La distance AC plus la distance AB carré c'est la distance BC carré. علاش؟ لان المثلث قائم الزاويه في A ودرت بيتاغور راه ديجا برهنت عليها موان CH كاري موان HB كاري. قلنا بلي BC كاري شنو هي؟ اللي هي لو فيكتور BC كاري موان CH كاري موان HB كاري. هنا ندخل لو بوين H غولاسيون دو شارل اللي تكون هي BH plus HC le taux au carré moins CH carré moins HB carré. شحال تعطينا؟ اللي هي BH carré plus 2 BH fois HC scalaire HC plus AC carré moins CH carré moins HB carré. وعرفنا بلي BH carré هي la distance BH carré plus 2 le vecteur BH scalaire le vecteur HC plus le vecteur HC carré c'est la distance HC carré moins CH carré moins HB carré. BH كاري راهي HB كاري، يعني هاد لا ديستونس تمشي ليا مع هاد لا ديستونس وهادي كذلك مع هادي شنو تبقى اللي هي 2 لو برودوي سكالير BH HC. لو برودوي سكالير BH HC BH هو لو فيكتور BH اي لو فيكتور HC. هنا كنلاحظوا بلي عندهم لو ميم سونس اي لا ميم ديريكسيون.
هنا مباشرة نكتب لكم 2 le produit scalaire BHHC c'est 2 BH la distance BH fois la distance HC. غادي تقولوا لي علاش le vecteur BH scalaire le vecteur HC. لاحظ معايا شنو غتكون. قلنا بلا فورمول تريغونوميتريك مباشرة تنكتب هي BH la distance BH fois la distance HC fois le cosinus de l'angle qui est entre le vecteur BH et le vecteur HC. قلنا بلي le produit scalaire ما بين هاد les deux vecteurs في la deuxième partie هنا formule trigonométrique مباشرة تنكتبو اللي هي BH la distance BH fois la distance HC fois le cosinus de l'angle qui est entre le vecteur BH et le vecteur HC. شنو هي الزاوية المحصورة ما بين BH et HC؟ سي زيرو، بما أنهم عندهم نفس المنحى فإنها تكون زاوية منعدمة. متفقين؟ سي كوسينوس دو زيرو. شحال هي كوسينوس دو زيرو؟ سي ان. اللي تبقى لينا هي BH فوا HC. متفقين عليها؟ كتبتها لكم مباشرة وهاد دو ها هي. دونك 2H كاري اللي هي 2 BH فوا HC. بإمكاني نسامبليفي ب 2 شنو تبقى اللي هي AH كاري إيكال BH فوا HC. وهادي الغولاسيون اللي خصنا نوصلو ليها هي AH كاري إيكال BH فوا HC. نتمنى تكون مفهومة. ندوزو لا ديرنيير غولاسيون. لا ديرنيير غولاسيون لا ديستونس BC فوا لا ديستونس AH إيكال لا ديستونس AC فوا لا ديستونس AB. غادي نتفكرو جميع لا غولاسيون دو سيرفاس ABC. مساحة مثلث ABC. كنا كناخدو هي القاعدة في الارتفاع مقسوم على الاثنان. شنو هي القاعدة اللي عندي هنايا؟ سي لا ديستونس BC. القاعدة هي لا ديستونس BC الارتفاع هو لا ديستونس AH فوا AH سور 2. متفقين؟ دابا لا بغينا ناخدو اون اوتر باز، هنايا كانت لا باز هي BC، لا بغيت ناخد دابا لا باز هي AB. متفقين؟ غادي ناخدو القاعدة هي AB وارتفاع غادي يكون هو AC. متفقين؟ ارتفاع يكون هو AC. لا سيرفاس دي تريونغل ABC شنو تكون؟ هي لا باز قلنا في هاد الحالة اللي هي هادي لا ديستونس AB. ارتفاع لا هوتور سي لا ديستونس AC sur 2. دونك شنو غادي نقول؟ بلي BC فوا AH sur 2 égale la distance AB fois la distance AC sur 2. بإمكاني دابا نسامبليفي ب 2 شنو تبقى اللي هي la distance BC fois la distance AH égale la distance AB fois la distance AC. وحنا لقينا la cinquième relation. يلا ونمرو لو تيوريم دو لا ميديان او مبرهنات المتوسط. حنا نشوفوا واش تصلح لينا هاد لو تيوريم دو لا ميديان. خليك معايا. سوا A et B deux points des plans et I le milieu de segment AB. Pour tout point M des plans يعني كيف ما خديت جوج النقط من المستوى AB و I هو المنتصف ديال هاد القطعة وخديت واحد النقطة M من المستوى فإن بإمكاني نستعمل هاد العلاقات التالية. La première relation, le produit scalaire des deux vecteurs MA MB égale la distance MI carré moins 1 sur 4 la distance AB carré. هادي خصنا نديرو لها لا ديمونستراسيون. وقبل ما نبدا في لا ديمونستراسيون هنا نقدر نقول لك بان التيوريم دو لا ميديان فاش كتصلح ليا. يعني انا عطيتك القياس ديال هاد الضلع والقياس ديال هاد الضلع والقياس ديال هاد الضلع، يعني انا عطيتك AM et MB et AB فإن بإمكانك تحسب لا ديستونس ام اي. هادي علاش كتصلح لينا. متفقين؟ يلا نبداو في لا ديمونستراسيون. لو برودوي سكالير دي دو فيكتور ام ا ام بي خصني ننطلق من هنا ونوصل ل ام اي كاري موان 1 سور 4 ا بي كاري. يلا لاحظ معايا شنو غادي ندير. هنا كنشوف كاينه اي وهنا كاينه ا بي. هنا عندنا الا وهنا عندنا البي ولا ام حتى هي كاينه. يعني شنو ناقص؟ ناقص الاي. يعني بامكاني ندير غولاسيون دو شال لو فيكتور ام اي plus le vecteur IA facteur le vecteur MI plus le vecteur IB. مزيان. دابا شنو نديرو؟ دابا لو ديفلوبمون يعني ندير النشر. يعني شنو تعطينا اللي هي MI
فوا ام اي اللي هي لو فيكتور ام اي كاري. نكتبها لكم بشويه واخا عرفنا بان لو فيكتور ام اي كاري شنو كيساوي. لو فيكتور ام اي كاري دابا لو فيكتور ام اي فوا لو فيكتور اي بي شنو تعطينا اللي هي لو فيكتور ام اي سكالير لو فيكتور اي بي. زيد دابا غادي نمشيو ل اي ا اللي تعطينا بلوس لو فيكتور اي ا سكالير لو فيكتور ام اي لو فيكتور اي ا le vecteur IA scalaire le vecteur IB. مزيان يلا زيد معايا. le vecteur MI carré c'est la distance MI carré ها هي plus MI scalaire IB plus IA. C'est quoi IA? Le vecteur IA c'est moins le vecteur IB. هنا كنشوف اي هو لو ميليو دو سيغمون ا بي يعني اي ا لو فيكتور اي ا سي موان لو فيكتور اي بي. متفقين؟ هذه راه باينه يعني بالامكان نغومبلاسي هاد الاي ا باش موان لو فيكتور اي بي هكا سكالير ام اي بلس موان لو فيكتور اي بي حيت قلنا لو فيكتور اي ا سي موان لو فيكتور اي بي سكالير لو فيكتور اي بي. هاي نكملو لا ديستونس ام اي كاري بلس لو برودوي سكالير ام اي اي بي هو بلس فوا موان سي موان. حنا عارفين بلي لو برودوي سكالير اي كوميتاتيف يعني تبادلي بامكاني نسبق ام اي وغندير اي بي مكاينش مشكل. متفقين؟ هي باش تبان لكم بلي ام اي سكالير اي بي وهنا ام اي سكالير اي بي بامكاننا نسامبليفيو بها. بلس مع الموان هي موان لو برودوي سكالير اي بي سي اللي هو اي بي كاري. وحنا عارفين اي بي كاري اللي هي لا ديستونس اي بي كاري. قلنا لو فيكتور اي بي سكالير لو فيكتور اي بي هو لو فيكتور اي بي كاري. شنو تعطينا؟ هي لا ديستونس اي بي كاري. متفقين؟ مزيان غادي تمشي ليا هادي مع هادي. متفقين؟ شنو تبقى اللي هي ام اي اللي هي ام اي كاري موان اي بي كاري. واش وصلنا لداكشي اللي بغينا؟ لا باقي. حنا عارفين بلي اي بي شنو هي اي بي؟ هي ا بي سور دو. قلنا اي بي اللي هي ا بي سور دو. ها اي بي ايغال اللي هي ا بي سور دو يعني ملي ندير هنايا على بويسونس 2 تانا تولي على بويسونس 2 شنو تكون هي ا بي كاري سور 4. متفقين؟ يعني بامكاني نكتب مباشره اللي هي ام اي كاري موان زان سور 4 ا بي كاري. وحنا توصلنا للعلاقه الاولى. بالنسبه للعلاقه الثانيه والعلاقه الثالثه نخلي لكم نتوما ديروا لا ديمونستراسيون غير اللي نفيدكم به. يعني شنو غادي ديروا هنايا كتشوف بلي عندك الام والا وهنا البي، ولكن هنا كاينه الام والا والبي وزادت الاي. يعني بامكانك ترد هاد لا ديستونس ام ا كاري سي لو فيكتور ام ا كاري ودير غولاسيون دو شال بالاي. متفقين؟ وشنو تولي لك هنايا؟ تولي ايدونتيتي روماركابل وكذلك انا ايدونتيتي روماركابل ودير لو ديفلوبمون النشر وفي الاخر توصل لهادي بحال هادي بحال هادي. متفقين؟ هنا الموان وهنا البلوس. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد التيوريم دو لا ميديان. قلت لكم اون فوا نعطيك هاد لي 3 لونغور يعني 3 د المسافات ا ام اي بي ام اي ا بي يمكنك تحسب نتايا لا ديستونس ام اي. متفقين؟ يلا ونمروا لي دانيير غولاسيون ار دان تريونغل اي فورمول دو سينوس. لار دان تريونغل يعني كتمكنني هاد الغولاسيون باش نحسب المساحه ديال هاد المثلث هذا بطريقه اخرى. انا نشوفوا شنو هي الطريقه وفورمول دو سينوس انا كتمكنني باش نحسب سينوس دان لونغل من خلال سيرفاس ومن خلال ضلع المثلث. متفقين؟ يلا نبداو دابا بار دان تريونغل سواء ا بي سي ان تريونغل دار اس يعني ليكون ا بي سي مثلث مساحته يعني كنرمزوا ليها ب اس. خدينا لا ديستونس بي سي رمزنا ليها بتيت ا، لا ديستونس ا سي بتيت بي et la distance AB petite c. La surface du triangle ABC c'est 1 demi
سي فوا بي فوا سينوس دو ا. لاحظ معايا شنو هي سي وشنو هي بي وشنو هو لونغل ا. هنا لا عطيتك هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا اللي هي سي، لا ديستونس ا بي سميتها هي سي، لا ديستونس ا سي سميتها هي بي. يعني لا عطيتك لا ديستونس سي لا ديستونس بي وهاد الزاويه اللي كتحصرهم فانك بالامكان تحسب سيرفاس. خصنا لا ديمونستراسيون على هاد الغولاسيون هادي، لا ديمونستراسيون. لاحظ معايا شنو غندير. حنا كنعرفوا بلي لاغ دان تريونغل المساحه ديال المثلث شنو هي؟ هي القاعده في الارتفاع مقسوم على 2. شنو هي القاعده؟ اللي هي ا بي. وشنو هي ا بي عندنا في هذه الحاله؟ لا ديستونس ا بي هي سي مضروبه في الارتفاع. شنو هو الارتفاع؟ هو اش مقسومه على 2. الاش يعني كيفاش نحسبوا هاد الاش؟ هنا كنشوفوا هاد الاش سي لو كوتي اوبوزي دو سات اونغل، هو الضلع المقابل لهاد الزاويه هادي. شنو هي هاد الزاويه؟ هي الزاويه ا. يعني انفو ملي كنقول الضلع المقابل بامكاني نخدم بغولاسيون سينوس. سينوس دو لونغل ا سي لو كوتي اوبوزي سي h sur le hypoténuse. C'est quoi le hypoténuse? C'est b. Donc h شنو غتكون h؟ هي b fois sinus de l'angle A. يعني بإمكاني نغمبلاسي هاد الأش باش ب سي فوا بي فوا sinus de l'angle A sur 2. وهذه هي la relation d'air ou bien relation de la surface. هنا كنشوف بلي عندي ان دومي ها هي ان دومي، سي ها هي، بي ها هي، سينوس دو. وكيف ما ابليكيت هاد الغولاسيون على لونغل ا، يعني لقيت السيرفاس باستعمال هاد الضلع وهاد الضلع وهاد لونغل، فإن بالإمكان نلقى السيرفاس باستعمال هاد الضلع وهاد الضلع وهاد لونغل، ولا باستعمال هاد الضلع وهاد الضلع وهاد لونغل. يعني شنو تعطينا؟ يعني خصكم دابا نتوما لا تقولوا لي لي غولاسيون، يعني السيرفاس بطريقه اخرى شنو غادي تكون؟ يعني الا خديت هاد الضلع مع هاد الضلع شنو غتكون؟ هي ان دومي ا فوا سي ا فوا سي فوا سينوس دو لونغل بي. ولا خدمت بهاد الضلع وبهاد الضلع شنو غتكون؟ هي ان دومي ا فوا بي فوا sinus de l'angle C. A fois B fois sinus de l'angle C. وهاد التروا غولاسيون عندهم ميم ديمونستراسيون. يعني إن فوا نعرف لا ديمونستراسيون الأولى فإن الثانية والثالثة سي لا ميم شوز. متفقين؟ دابا فورمول دو سينوس قلت لكم هي اللي كتمكننا باش نحسبوا سينوس دو لونغل A أو بيان سينوس دو لونغل B أو بيان سينوس دو لونغل C. لاحظ معايا أنا شنو غادي ندير. حنا عارفين بأن S هي ان دومي سي بي سينوس دو لونغل ا، يعني 2 فوا اس، يعني الا جبت الدو لهنا تولي 2 فوا اس. شنو هي سي بي سينوس دو لونغل ا. متفقين؟ وفي حالة لا ديفيزيت على ا بي سي، لاحظ معايا لا ديفيزيت على ا بي سي و ديفيزيت هنا على ا بي سي، شنو تبقى؟ تمشي ليا البي مع البي وتمشي السي مع السي، اللي غتعطينا في الاخير شنو هي 2 اس سور ا بي سي اللي هي سينوس دو لونغل ا سور ا. متفقين؟ هاهي سينوس دو لونغل ا سور ا ايكال 2 اس سور ا بي سي. وكيف ما ابليكيتها انا على هاد الغولاسيون بالامكان انت تابليكي على هاد الغولاسيون. انا نزيدكم حتى هادي. شوف معايا شنو ندير. عندنا اس هي ان دومي ا سي سينوس دو لونغل بي اللي غتعطينا اللي هي 2 اس ايكال ا سي سينوس دو لونغل بي. بغيت نتخلص من هاد الا سي غادي نقسم كلشي على ا بي سي، وتانا نقسم على ا بي سي تمشي ليا السي مع السي والا مع الا. هنا كنلاحظ ملي كيكون عندي لونغل بي كتبقى بي، وانا ملي كيكون عندي لونغل ا كتبقى ا. هادشي باش نعقل عليه. شنو غتعطينا اللي هي 2 اس سور ا بي سي سي
sinus de l'angle B sur B. هنا عطيتك سيرفاس وعطيتك الA وعطيتك C، فإنك بالإمكان تحسب سينوس دو لونغل B. يعني اون فوا نعطيك سيرفاس ونعطيك جوج ديال الأضلاع، نعطيك سيرفاس ونعطيك جوج ديال الأضلاع، فإنك بالإمكان تحسب ليا لونغل اللي محصور ما بين دوك جوج الأضلاع. متفقين؟ بهاكا نكونو سالينا لو كور ديالنا لو برودوي سكالير دو لو بلون. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم بالنسبه لكم. لكن شي سؤال ولا شي اقتراح خليوه في لي كومونتير لتحت، حتى نتلاقاو في فيديو اخر. تهلاو في راسكم، مع السلامه.